كما شفتوا خوتي، حنا دابا رجعنا لمدينة تيزنيت. ان شاء الله غادي نحضروا ال meet-up ديال ايوب عقيل اللي كاين هنا في تيزنيت. غادي نعاودوا نتساروا ونكتشفوا شي بلايص اخرين اللي ما اكتشفناهمش شحال هادي. داكشي علاش رجعنا بالضبط اليوم، جبنا ال paquetage ديالنا، جبنا la tente، غادي نباتوا ان شاء الله في la tente. يلا حنا ندخلوا واحد المجمع ديال الصناعة التقليدية. باش حنا دابا كاين واحد المجمع ديال الصناعة التقليدية كما كتشوفوا، هادي مجمع يعني هنا فين كيبيعوا النقره بال gros، هنا كيبيعوا النقره بال gros. والصراحة الحال سخون، كاين شي 38 وكذا درجه. المهم حنا نمشيو ان شاء الله نجيبوا شي دويره هنا ونشوفوا، نحاولوا نشوفوا شي بلاصة فين غنباتوا، حيت ما كاينش فين غنباتوا اليوم، غنباتوا غير في la tente. المهم حنا نجيبوا واحد الدويره ونعاودوا نرجعوا. نشربوا هاد الكاس ديال عصير ديال القصب السكر، بالك فيه شي فوائد مهمة. حنا نجربوها دابا في هاد الصاد هذا، غنجربوا هاد الفوائد هادي نشوفوا كيفاش دايرة. كاينين دابا في واحد السوق، الصراحة ما عرفناش البلاصة ديالو. انا دابا غنمشي نشوفوا السمية ديالو ونكتشفوه. فيه داك الزارت وفيه، المهم فيه كلشي كلشي. انا نجيب واحد الدورة لداخل ونعاودو نشوفو. باش اخوتي حنا دابا كاينين في، رجعنا لنفس البلاصة ديال ديك المرة حدا ديك النافوره، حنا غنمشيو لها دابا ان شاء الله. نمشيو نجلسو شوية تما بما نتسناو شي دراري غيجيو عندنا من la famille وغنتحركوا معاهم يجيبوا شي دوره. فهاد باقيين لينا شي بلايص ما مشيناش ليهم وغنمشيو ليهم دابا ان شاء الله باش نكتشفوهم، وعلى حسب ما هادشي بقى الوقت. كاين غدا ال meet-up، نمشيو هاد الباب ديال السوق. يلا المهم نخليكم النافوره اللي قلت لكم ديال الساعة. هاد النافوره هادي الناس كيجيو هنا كيتبردوا في العشية وصافي، يعني بلاصة زوينة الصراحة. خص اللي جا تيزنيت يجي يحاول انه يجي يزور البلاصة هادي. عندهم واحد الساعة زوينة وواحد الجامع حتى هو واعر، ها هو غنمشيو دابا حنا ان شاء الله. وكاين دابا حدا واحد المسجد الصراحة، المسجد ديال تيزنيت. غادي عند حسن، غنبات عند حسن ان شاء الله. يلا زينة paquetage، يلا زينة paquetage، غنمشيو ان شاء الله عند الدراري، غنباتو عند حسن. هو مسكين اللي عرض علينا، هو اللي مضيفنا اليوم، غنمشيو نباتو عنده وغنتعشاو عنده ان شاء الله. هجمنا على الدراري ولكن ما عندنا ما نديرو، ان شاء الله الظروف. المهم حنا نمشيو نتعشاو. تزاكي فوق يزون الطلب. غادي يسري غادي نسكر غير ريمونتادا. واش خوتي سميت خوك؟ عادل. سي عادل. كما شفتوا عادل، هذا عادل تبان تحت الفزاعه عادل. ومعنا زكريا ومعنا عبد الصمد ومعنا السيد هذا ما كنعرفوش شكون كاع هو. لا جا ما عرفت ودي منين خرج لينا. وهذا حسن ديما كنهجموا عليه، الله يسير كنهجموا عليه. انا الله يودي مرحبا. داروا الدراري غنمشيو شي قهوة ما عرفتش فين. المهم حنا غادي نتابعينهم البلاصة الاخير من الاخير. قلنا اننا غنمشيو نجيبو واحد الدور ان شاء الله. سميت ديك البلاصة فين نمشيو؟ ديك القهوة غنمشيو لكافي باب تيزنيت. كافي باب تيزنيت. وحنا دابا يلاه كنفطرو، يلاه فقنا هادي شي 10:30 غنفطرو ان شاء الله وغادي نخرجو نجيبو واحد الدورة في تيزنيت، نعاودو نجيبو واحد الدورة باش نمشيو لل meet-up. رانا وصلنا للساحه دابا، دابا كنتسناو ادم غيجي دابا. الصراحة الحال سخون والله العظيم، الحال سخون، درجه الحرارة مرتفعة بزاف، ولكن ماشي مشكل. كنت كنفكر انني نقدر نمشي لواحد la piscine هنايا، نمشي يعني هاد نص نهار انا نعومو بين ما يجي ال meet-up. ال meet-up غيدا مع 4. كنفكر انني غنمشي la piscine واقيلا المهم يمكن نمشي la piscine باش نبردو شوية، حيت عايزين ندخلها، عايزين ال paquetage ديالنا. كنا normalement كنا غنباتو في واحد في la tente، كنا غنطونطيو، صدقنا قلبنا ال programme. الناس ديال تيزنيت قال لك لا ما يمكنش كنا طونطي عندنا في تيزنيت، غنمشيو للدار. مشاو صراحة الناس كرماء وتهلاو فينا وتغدينا وفطرنا عندهم وتعشينا يعني بخير. كنشكرهم بزاف، كنشكر الناس ديال تيزنيت وتحية لكم كاملين. دابا هو جا، يلاه كنا كنتسناو. السلام عليكم. هذا ادم اللي les invités، يلاه طلعوا لكم هو ادم مع ادم. الناس ديال اكادير شوفوها هو ادم. الناس ديال اكادير بالنسبة للناس كيسولوا على القاعة ديال تيزنيت ولا يبغوا يشوفوها، هذا راه الاستقبال l'accueil ديال la salle. القاعة راه وريتها لكم، صراحة قاعة واعرة، واخا ما كتهزش الناس بزاف، يعني الناس لقاو مشكل ديال الحضور وداروا داكشي بحدود، ولكن ماشي مشكل داكشي اللي بدا منه. وهذا الشيء كامل في مده قصيرة من خلال الدروس ديالو قدر انه يوصل الطاقة الايجابية ويحفز الشباب المغربي من خلال الحلول التلقائية اللي كيدير فيها، ويوصل رسائل ايجابية للشباب المغربي انه حتى حاجة مستحيلة وكلشي ممكن. هادشي اللي خلى ايوب يدخل الناس بل انه يستضيفوا عندهم. ان شاء الله فواكه الجمهورية الجديدة توتر اش كتسمي اخ ايوب ياك؟ توتر اش كيسمي اخ فيصل، علاش لا؟ كاينه. ان شاء الله التوكيل زلكيسني تنمية يعني ليكم اسكركرا ان شاء الله كي ادير باش كيدير خصني ادي سكركرا كان الفيديو اللي سكرت الفيديو باش الدراري وواحد اي واحد باغي اي حاجة ماشي كنخبيو عليكم ولا شي حاجة، الا ديك هي اللي كتقال على الناس اللي لا كنخبيو ما كاين حتى شي حاجة، تواصل تعرف عليها اي حاجة باغيها. شكرا شكرا بزاف فيصل. مازال عشقك في البال نساك محال يلي نسيتينا. ياو كيما شفت اخوتي قاع اخوات ماشي كي كان ديك الساعة، الصراحة دوزنا نهار واعر، دوزنا يومين حنا ماشي نهار. داكشي داز واعر. ايوب تبارك الله عليك، كيما شفتوا ايوب كنساندوك اخويا ايوب اي meetup ان شاء الله في المغرب. تبارك الله على با هشام، تبارك الله على الدراري تنظيم في المستوى، كما شفتوا التنظيم كان في المستوى، ما كانش كلشي concentré كلشي مقاد. شكرا بزاف مدينة تيزنيت، شكرا لكم كاملين وتحية لكم من عند هشام vlog. اش هادشي؟ راك الدري ياو كيما شفتوا فيصل vlog. واش la famille. كيما شفتوا خوتي حنا يلاه سالينا ال meetup ديال ايوب وقلنا لكم ديك الساعة حنا مشينا صدقنا ما مشيناش، قال لك الدراري والو غنبقاو هنا نباتو مجموعين، وجينا حنا نجمعوا على حمزة ومعكم حمزة. مرحبا بكم في تيزنيت، معكم الطاقة الايجابية. ها هو الطاقة الايجابية، الطاقة الايجابية. كما شفتوا الصراحة meetup داز واعر واعر ديال بصح مع الناس ديال تيزنيت. يو كيما شفتوا خوتي والله الا حنا باقيين في تيزنيت، ما سخيناش بالناس ديال تيزنيت الصراحة، الناس كرامة بزاف. نقولوا للدراري فيصل وايوب باش نباتوا معاهم، حنا دابا بيتي معاهم والصراحة سهرنا بزاف وخصني نفيق في 6 ديال الصباح، هادي دابا شي 3:30 خصني نفيق في 6 ديال الصباح. المهم انا الناس دابا يلا تصبحوا على خير حتى الصباح ان شاء الله في 6 ديال الصباح غنفيق باش نفرغ لكم من هنا حتى لكادير. يلا تشاو تصبحوا على خير. تشاو.